يا جدعان هاري كين سريع بشكل عبيط. بص بص بص. يا نهار ابيض على السرعه. الشركه ما عندهاش بلاي ستيشن 4 للاسف. اللي يعرف يحصلني يفرجني. اوعى اللي يعرف يحصلني يجي ورايا. ايوه زي ما انت شفت كده هاري كين بيسبق اللعيبه كلها وبيجري وبيجيب جون. طب ده بسبب الابديت الجديد ولا ده جليتش ولا ده ايه يا مافيا؟ ده اللي انا جاي اقوله لك النهارده. اللعبه بعد ما جربتها هل في فرق ولا لا؟ وايه حوار جليتش السرعه اللي احنا بنتكلم عليه ده؟ لو اول مره تشوفني انا اخوك مافيتوس ما تنساش تشترك في قناتي دي لايك وتفعل عشان يجيلك كل جديد. عايزين لايكات يا جدعان. ويلا بينا. لو حظك زي في الباكجات ومحتاج كوينز عشان تظبط فريقك، متجر البرنس من ارخص وامن المتاجر اللي موجوده دلوقتي، بيوفروا لك كل طرق الدفع عشان تشتري بيها كوينز. ده غير كمان ان هم بيقدموا خدمات تانية زي ان هم يخلصوا لك تحدي معين، يوصلوك رانك معين في الفوت. هسيب لك لينك التواصل بتاعهم انستجرام في الوصف، وما تنساش تقول لهم على كود مافيا فيفاوي عشان يعملوا لك خصم. بص يا معلم، خليني مبدئيا اتكلم عن الابديت اللي نزل النهارده وعن تجربتي للعبه بعد الابديت اللي نزل النهارده غير شويه في ضربات الجزاء. طبعا احنا عارفين ضربات الجزاء بيبقى في دايره كبيره حوالينها. انا شرحت ضربات الجزاء، لو لسه ما تعرفش ازاي بتشوتها او ما تعرفش اي حاجه عنها هسيب لك الفيديو فوق في علامه الاي، دوس عليها يظهر لك شرح ضربات الجزاء. المهم الدايره بتبقى كبيره، بتبقى لونها احمر وبعدين بتبقى اصفر وبعدين بتبقى اخضر. كل ما تبقى اخضر طبعا كل ما الشوطه بتروح احسن. فبيقول لك دلوقتي ان لو انت شوت الكوره وهي الدايره لسه صفرة، فالدقة بتاعة الكورة هتقل شوية، وكمان برضه هي حمراء الدقة بتاعتها هتقل. تاني حاجة بيقول لك إن الحكام دلوقتي لما اللعيبة بتدخل مع بعض كتف في كتف، أو الفاولات اللي هي عن طريق اللاعب يمد إيده مثلا على اللاعب التاني، دلوقتي الفاولات قلت يعني شوية في الموضوع ده، بقوا يسيبوا اللعبة واقعية شوية، لأن لو أي حاجة زي كده كانت الحكام على طول بتدي فاولات. فدلوقتي لأ، قال لك خلّيناها يعني أقل شوية. حاجة تانية بقى عكسها بالضبط وهي التدخلات العنيفة في الtackling أو الزحلقة أو إن اللاعب يمد رجله. دي ساعات كنت تلاقي واحد اتزحلق شال اللاعب بتاعك وما خدش فاول، وبرضه نفس الكلام إن الواحد يمد رجله يوقّع اللاعب بتاعك برضه وما ياخدش فاول، أو ساعات ياخد فاول وما ياخدش كارت. فقال لك لأ، إحنا ضبّطنا الموضوع ده، ودلوقتي لو فاول عنيف فعلًا اللاعب هياخد إنذار. نيجي بقى للحاجة التالتة ودي الأهم حاجة، وهي اللعيبة اللي عندهم الدريبلينج أقل من 90 أو اللي rate قليل في الدريبلينج. بيقول لك زوّدنا لهم الأنيميشن بتاع الدريبلينج شوية. دي حاجة كانت مقلّقاني أول ما شُفتها، اللي هو يعني إيه زوّدنا الأنيميشن بتاع الدريبلينج قصدك إيه؟ دي معناها لو ترجمناها كده بالحُب هتلاقي معناها إن الدريبلينج زاد واللفلفة رجعت واللعيبة بقت تلِف وتدور والكلام ده. عشان كده دي حاجة كانت مقلّقاني، اللي هو إحنا ما صدّقنا هربنا من الحنكشة بتاعة فيفا 22 جاي ترجّعها لي تاني دلوقتي. وهو كذلك كان لازمًا أخُش أجرّب اللعبة، وزي ما أنت شايف كل الgameplay اللي قدّامك ده بعد تجربة الupdate، وبصراحة ما لاحظتش أي فرق. ما فيش أي حاجة اتغيّرت، كل حاجة زي ما هي. أنا مش ما كأن الupdate ده ما نزلش. ودي حاجة طبعًا حلوة والّا وحشة؟ ما هو دي حاجة حلوة جدًا. أنا قُلت بقى أخُش اللعبة ألاقي اللعيبة حوالين عمّالة تلِف حوالين نَفْسها والحنكشة رجعت واللي هو بيلِف 50 لَفّة ورا بعض. لأ الحمد لله اللعيبة لسه فيها سِنّة تُقل، فيها سِنّة واقعية، فما فيش لفلفة، ما فيش دوران، ما فيش أي حاجة. فالupdate ده عمل إيه يا مافيا؟ أنا مش عارف. أنا مش عارف الupdate ده عمل إيه، بس المهم إن اللعبة زي ما هي، زي ما إحنا حابينها. ده كان بالنسبة للupdate. نيجي بقى لنظام السرعة الجديد أو glitch السرعة أو أيًا كان ما تسموه يعني، بس هو مش glitch يعني هو نظام سرعة جديد. النظام عبارة عن 3 أنظمة للسرعة، وأنا هاشرحهم لك دلوقتي وأقول لك إيه الفرق بينهم. أول نظام اسمه نظام التسارع المتوازن أو بالإنجليزي controlled، وده عند معظم اللعيبة في اللعبة، وده ما لوش أي ميزة. ده اللي هو نظام السرعة العادي اللي هو كل لاعب وسرعته. ده ما لوش أي ميزة، ما لوش أي حاجة، ما فيهوش يعني أي مشكلة خالص. تاني نظام سرعة عندنا اللي هو أسلوب تسارع الطول أو بالإنجليزي اللي هو الlengthy، وده بقى خلّينا نقف عنده شوية. ده ليه شوية شروط، لو الشروط دي اتحققت في الكارت، الكارت هيبقى طيران، زي هاري كين اللي أنت شُفته ده، زي هالاند ده بيخُص اللعيبة اللي هي جسمها قوي وكمان طويلة، زي كريستيانو رونالدو، زي لوكاكو، زي روديجر، وزي فان دايك. كل اللعيبة دي ليها شوية شروط، لو الشروط دي اتحققت اللعيبة دي في الملعب هتبقى صواريخ.
طيب إيه هي الشروط يا مافيا؟ رقم 1 إن اللاعب يكون عنده القوة الجسمانية أو بالإنجليزي الstrength تكون فوق ال65. رقم 2 إن اللاعب يكون طوله فوق ال174 سنتي. رقم 3 إن يكون القوة الجسمانية دي أو الstrength أقوى من أو أعلى من الرشاقة أو الagility ب15. يعني لو دي 65 تبقى التانية أعلى منها ب15، 80 مثلًا وهكذا، نسبة وتناسب، لازمًا تكون دي أعلى من دي ب15. ورقم 4 إن يكون التسارع عند اللاعب ده اللي هي الacceleration بالإنجليزي فوق ال50. لو الشروط دي اتحققت، اللاعب ده هيبقى أسلوب الجري بتاعه اللي هو lengthy أو التسارع بالطول، وده هتلاقيه صاروخ في الملعب زي ما أنت شُفت هاري كين كده، وزي ما أنت شُفت باقي اللعيبة. يعني أنت دلوقتي مثلًا لو عندك لاعب أنت شايف إن هو طويل واللاعب ده ضخم، فشوف الشروط دي إيه اللي متحقق فيه وإيه اللي مش متحقق فيه. في حاجات أنت ما تقدرش تتحكم فيها، زي مثلًا طول اللاعب ده أنت ما تقدرش تتحكم فيه، اللي هو أنت ما ينفعش تطوّل اللاعب، لكن بالنسبة للacceleration اللي هي السرعة أو الرشاقة أو القوة الجسمانية دي أنت تقدر تتحكم فيها. يعني مثلًا في chemistry style بتخلّي القوة الجسمانية بتزوّدها 15 اللي هي اسمها المهندس أو architect. فدي لمّا تحطها هتخلّي القوة الجسمانية أعلى من الرشاقة بتاعة اللاعب ب15. فأنت تبدأ كده أنت حققت شرط، تروح للطول تشوفه 100 فوق ال174 سنتي، لأ ده كده تمام. التسارع عنده فوق ال50، لأ ده كده تمام، يبقى اللاعب ده يا معلم في الملعب هيبقى صاروخ. طيب لو القوة الجسمانية مش عارف تخلّيها أعلى من الرشاقة ب15 حتى بعد ما لفيت على كل الchemistry style وبرضه مش عارف تعلّيها، يبقى للأسف ده مش هيبقى أسلوب تسارع اللي هو لينسي أو بالطول، وهيبقى أسلوب تسارع متوازن أو controlled، يعني مش هيبقى سريع أوي في الملعب. فده كده كان الشرح ببساطة بتاع أسلوب التسارع ده، اللي هو بتاع اللعيبة القوية والطويلة، اللي هو الlengthy أو بالطول، لازمًا 4 شروط هاقولهم لك تاني لو نسيتهم. رقم 1 القوة الجسمانية تكون فوق ال65. رقم 2 يكون طول اللاعب فوق ال174 سنتي. رقم 3 يكون التسارع عنده فوق ال50. ورقم 4 لازمًا يكون القوة الجسمانية بتاعته أعلى من الرشاقة ب15. طب لو مش أعلى يعني لو مش أعلى من الرشاقة ب15 حاول تشوف أي chemistry style أو أسلوب تناغم يعلّيها بحيث إن هي تبقى أعلى من الرشاقة. طب إيه أعلى أسلوب تناغم بيزوّد 15 للقوة الجسمانية؟ هو الarchitect أو المهندس، ده بيزوّد 15 في السرعة وبيزوّد 15 برضه في القوة الجسمانية. نيجي لأسلوب التسارع التالت وهو اسمه الexplosive أو أسلوب التسارع المتفجر، وده بتاع اللعيبة القصيرة والخفيفة، وده برضه ليه شوية شروط عشان اللاعب يبقى صاروخ في الملعب. رقم 1 الرشاقة تكون 65 لفوق، هنا بقى عكس التاني كان القوة الجسمانية ده الرشاقة. رقم 2 اللاعب يبقى أقصر من 180 سنتي. رقم 3 إن الرشاقة تكون أعلى من القوة الجسمانية ب15 يعني عكس التانية. ورقم 4 إن يكون التسارع عنده فوق ال70. طيب لو كل الشروط دي اتحققت في اللاعب، يبقى اللاعب برضه في الملعب هيبقى صاروخ جدًا وهينطلق وهيبقى سريع جدًا في الملعب. غير كده ما اتحققش فيه أي حاجة، اعرف إن هو بقى controlled أو أسلوب تسارع متوازن. طيب إيه أكتر حاجة بتزوّد الرشاقة عشان نزوّدها ونخلّيها أعلى من القوة الجسمانية؟ الartist الchemistry style أو أسلوب التناغم اللي هو اسمه artist أو الفنان بالعربي، دي بتزوّد للرشاقة 15. يبقى أنت لو عندك لاعب محقق معظم الشروط دي بس الرشاقة مش أعلى من القوة الجسمانية ب15 وناقصها حاجات بسيطة، تقدر تدّي له chemistry style اللي هي artist دي عشان تعلّي الرشاقة. ولو أنت شايف مثلًا إن الفرق بقى 2 مثلًا ويبقى أعلى ب15 أو الفرق 3 بسيط يعني، ممكن تدّي له أي chemistry style تانية، المهم تخلّيه الرشاقة أعلى من القوة الجسمانية، زي engine محرك، زي finisher، أي حاجة بقى أنت شايفها تقدر تعلّي الchemistry style. وهاسيب لك برضه صور وأنا باتكلم كده توضّح لك الحاجات اللي أنا قُلتها دي. فبس يا جدعان ده كان أسلوب التسارع الجديد عشان لو ما تعرفش، هاري كين ده مثلًا بدل ما تحطه في تحدي زي ما أنت شايف مهاجم معايا سفاح، بس طبعًا لازمًا تعرف تتحكم فيه وتكون تعرف تلعب باللعيبة التقيلة، لإنه هو سريع صاروخ ولكن مش خفيف، في فرق، هو سريع جدًا وليس خفيف. فبس يا جدعان دي كانت كل حاجة، ولو أنت عايز تسألني عن حاجة تانية أو أنا نسيت حاجة اكتب لي في الكومنتات وأنا معاك. ولو عجبك الفيديو وتقدّر المجهود ده ادّينا اللايك الرايق وشيّر الفيديو مع أصحابك، عايزين نكبّر القناة يا جدعان مع بعض، واشترك في القناة لو أول مرّة تشوفني وفعل الجرس عشان ييجي لك كل جديد، وسلام.